بيقول لك ايه بقى يا سيدي؟ رز بالخلطه السريه. كلم الحاج. وانا في السوبر ماركت لقيت شركه الضحى عامله رز جديد ومكتوب عليه بالخلطه السريه، لا وكمان حاطين في الصوره قطع ستريبس وعليها صوص الباربيكيو، اللي هو من الاخر كده شركه الضحى بتقول لنا ده الريزو بتاع كنتاكي. فانا جبت يا باشا الرز بتاع كنتاكي عشان نشوف شركه الضحى دي عندها حق ولا بتشتغلني. بس حقيقي لو شركه الضحى عملتها وقدرت تجيب نفس التوابل او الخلطه السريه بتاع كنتاكي يبقى الضحى دي في حته تانية، خصوصا ان كيس الرز دوت سعره 28 جنيه. وهنا عندنا في كنتاكي علبه الرز ب 40 جنيه، هي علبه زبادي مش علبه رز خالص. فرق جامد قوي في السعر ويا رب ما يكونش فيه فرق في الطعم. الكيس ده وزنه 330 جرام وكاتبين هنا بيكفي 4 افراد، وكاتبين كمان طريقه الاستخدام فهنمشي عليها عشان ما نبوظش الدنيا. كاتبين معلقتين كبيره زيت او زبد، ويفضل استخدام الزبد، و400 مللي ميه ما يعادل كوبايتين ميه. هنسخن الزبده او الزيت حسب الرغبه، ثم اضيف الارز واقلبيه جيدا. اضيف الماء الساخن اليهم ثم افرغ محتوى كيس الخلطه وقلبيهم جيدا، ثم اتركيهم على نار هادئه حتى تمام النضج. ماشي، بسم الله. جواه كيس ده المفروض اللي فيه الخلطه السريه، والرز المصري الابيض بتاعنا اللي هو العادي. طيب هما كاتبين لا اما زيت لا اما زبده، انا لقيت في التلاجه زبده فلاحي سرقتها من امي، قلت اكيد هتدي الرز دوت ريحه حلوه. معلش ياما 50 جرام بس وارجعها لك. ننزل بمعلقه، ننزل بمعلقه تانية ونص معلقه كمان، بس كفايه كده امي هتشوف الفيديو. وبعد كده ننزل بالرز بتاعنا زي ما هما قايلين، وندي بقى تقليبه بقى. وبعد كده هننزل بكوبايتين ميه سخنه. وبعد بقى ما نزلنا بالميه ننزل بقى بكيس التوابل ده، الخلطه السريه، ونقلب يا باشا بقى واحده واحده. هنقفل عليه ونوطي بقى النار شويه لغايه ما الرز يتشرب الميه دي. بس عايز اقول لكم انا شامم ريحه حلوه قوي الصراحه. نتسلى بقى في دبوس فرخه عقبال ما الرز ما يستوي، انا جوعت. بسم الله. زي ما انتوا مش هتتغيروا. خلصنا يا باشا. ده رز الضحى وسعره 28 جنيه، وده رز كنتاكي وسعره 40 جنيه. انا مبسوط من نفسي جدا عشان الرز طلع معايا كويس ولا معجن ولا ني. انا دقته الصراحه وانا بعبيه بس اعتبروني انا ما دقتوش. طيب بالنسبه للون، اللون انا شايفه واحد، مفيش اي فرق بين الاثنين. نبدا الاول بالرز بتاع كنتاكي. بسم الله. حلو قوي النهارده الصراحه، تسويته مظبوطه ومبهر حلو قوي. طيب نخش على الضحى بقى. الضحى فيه مشكله معايا ودي غلطتي انا، نسبه الدهون اللي فيه زياده قوي بسبب الزبده اللي انا حطيتها دي. سامحيني يا امي معلش. بسم الله. والله الفرق ضعيف جدا. الرز هنا مملح شويه عن بتاع كنتاكي، لكن البهارات قريبه جدا من بعض. الاختلاف اللي انا عرفت اطلعه اللي هنا فيه مرقه دجاج واضحه قوي عن هنا، انا شايفها هنا قويه شويه. لو هتسالني وتقول لي الضحى عملتها ولا لا، هقول لك عملتها. طعمه قريب جدا بنسبه 80 او 90%، فمعنى اللي هي توصل لده وبالسعر ده يبقى شابوه. تقريبا الطبق دوت يعمل من ده 4 اضعاف مثلا ولا 5 كمان. سعر حلو وطعمه حلو، وجربوه عشان هيعجبكم. ولو عايز تعلب ليفل روقان شويه، قطع عليه قطع ستريبس وعليه شويه صوص باربيكيو زي ما هم عاملين في الصوره، اعتقد هيبقى احلى ومش هتحس بالفرق بينهم. وبس كده، ده كان فيديو النهارده. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ويا ريت لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو. اشوفكم على خير في فيديو جديد. سلام. كل لما جاعوا جددوا وصفات عمرو البديلة.